بيها. هاي اكيد النمر جاي يخمط الدجاجة من البيت، ما يدري بيه لا بد لا هنا جوا ايش راح يسوي بيكم، اطيح حظه عشيرته هسه. هذا شو سوينا؟ شو تدور دجاج؟ تدور شو صدق كذب شو سوينا؟ امي جوعان انا لك جوعان ميت من الجوع، اكو دجاجه بالله منا جات تجي تخابرني تقول لي تسال رسالة تقول لي تاخذ لك دجاجه، ثاني شيء تعال من الباب. تعال هذا الباب من دار طب الدجاج، جات تطب من دار الفتحة صغيرة لك، انت باصلك بشارع ابد، هذا الباب تعال طب. شو تعال طب؟ طب يلا يلا وياك. جوج انا جيت بشرني. اقعد ايش بيك دخل شو القصة شو دارك هسه؟ الدجاج هذا موجود كل يمك، شوف اصحى اصحى ايش بيك سكرانته؟ تفسير ساوي شيء؟ قل لي على السريع يلا. اي والله هي خوش دجاجه. تعال تعال شنو تعال وادميه تاكل دجاجه؟ اسمع ولك ايش رايك انت دجاجه؟ عندنا دجاج متوفر الاخبار عندنا. اي والله. اقف ايش رايك نلعب لعبه الغمة يابا؟ غمض وانا اخذ دجاجه ابوك تقول بهاي السالفة التعبانة. اي جوعانة كلش خوش يلا. اقول لك انت سامع عندنا كنك جوا؟ وين الدجاجة؟ باقت دجاجه باقت ذيك يا خلاص حرامي. روح ورا انا بك هذا خذ دجاجه من عنده تعال، انا حاطط الدجاج كله. زوج هذا النمر هذا ما شاف نمر خنيث. شنو هاي؟ اوقف لعبة درت لعبة الجد حصلت على الدجاجة كضيته قل لي بشرني. انت كذاب ما قدرت من اكو شيء بسرعة. ادري بك انت مسكين وفقير، اصدق دجاجه معدله، شو تقول؟ لا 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 ما اريد، انت واحد قوتي. انت خوش رجال بينك. تعطيك 5000 2000 4000. اي والله. تعال تعال انت ما صدق شربت. تعال تعال خليني اقول لك هسه هاي السالفة التعبانة، ايش رايك تلطف الحبل من فوق تبغى تحصل لك دجاجه على السريع. خوش سالفة اخوي باقي له حبل معدل هو لا فوق السقف. الله ياك الثور معدل هسه جربه جر. نازل نازل بويا انزل من الثور انزل في امان الله سلمنا على الحجي. اي وين الدجاجة؟ ولا كان النمور تايحه على وادي ما كنت وين هنا يم الثور احسن. كذا شو بك شو قصة بك منين طالع؟ والله ما ادري خالو طالع منا اتمشيت هو والله ما ادري. زين انت شلون تحركت تصدق من جوا اكو شيء؟ لا لا ماكو شيء خالو ماكو شيء. هاي زوج هذا ما يدري بانه من لابس جوا. هذا ذيل مبين؟ اي والله. وين الدجاج؟ شو سويت؟ قبل الدجاجة صلوات على محمد لين حصل دجاجه هاي زيك وين؟ صدق كذبك شو حصلته؟ اي والله قبلتها منك ما ادري وقت شبلك. طيب الحظ قري تدبوك الدجاجة له سلسلة طيب الحظ اكلك لوات ما تبر يا ام الحرامي يطبوا على هذا ما حصلوا الدجاج بس انت جيت قل لي بس قل لي رحمة على اهلك الدجاجة قل لي صارحني ليش تظل فوق بعده؟ ايه اكل عشب هذا مفيد هذا زين للبطن يسوي السالب بطنك تظل تلحق ما تلحق بعد. يا هاي خوش السالفة تعبانة هسه هو لو حل الطلابه مال الديج. شنو شو تسوي انت شنو هاي؟ هاي الحذاء خليك ترقص لوحدك ليل نهار هيدك ترقص ردح شو ردح اهل العمارة تونس خويا انا راح هنا باشا راح اجيك خوش واذا ظليت راقص ثاني يوم اطق دجاج على السريع. اي والله خوش سالفة ايمن احليه تمام.